السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ j'espère راكم كامل bien، كامل بخير وعلى خير. انا الحمد لله يا ربي. راكم تشوفوا انا عماه راني ب sortie de bain، هذا وين ضربتها بتدويشه ماماي sortie de bain دفوا رحنا. لا علينا، c'est pas ça le sujet. j'espère راكم bien. ما طولتش عليكم parce que ما راح ندير لكم vlog واحد اخر، mais هذا ال vlog راح يحكي على السيارات ولا طوموبيلات. je ne suis pas expert في هذا le domaine، mais طوموبيلات لهنايا في مونريال. ما نهضرش في كندا، mais نهضر لكم في مونريال. وقتاش تقدر عليك دير طوموبيل، وقتاش ما ديرش طوموبيل. وثاني la question qui se pose اللي بعثوا لي بزاف في انستغرام: اسلام، عندك 7 سنين في كندا، علاش ما درتش طوموبيل في كندا في مونريال؟ راح نقول لكم، راح نحكوا كلش ب les détails وراح نعطي لكم، mais ماشي نتيري برك، راح نعطيكم وجهة نظري وقتاش لازم دير طوموبيل، وقتاش ما لازمش دير طوموبيل. وانا راح نكون علاش ما درتش طوموبيل لهنا في مونريال. تبعوا la vidéo حتى الاخر وما تنساش commenter، دير j'aime، دعم وليد بلادك و partager مع من تحب، الناس اللي راهم جدد هنايا ولا اللي راهم في الجزائر. المهم دير واش تعرف. تبعوني، اصبروا دقيقة عليا، ال vlog راح يكون شوية طويل، تسمى ما جاياش راح نقصر معكم sortie de bain. خلوني نلبس ونعاود نولي لكم. راهو شوية البرد اليوم، mais البرد بالنسبة لي، تسمى كاين ناس اللي يحبوا هاد الحال، انا على بالكم ما نحبش البرد كامل. اليوم راح نلبس تريكو تاع الصوف، لبسوا تريكو تاع الصوف هكذا، هيا ندفو رحنا شوية en confortable. بعد كي نخرج راح نخرج به. على كل حال خوتي، نعمة نعمة. خوتي، découvr يت هاد البارفان، على بالي ماشي sujet mais ن partager معاكم هاد ال parfum dernièrement، واسمه عود اسود. ادمان، شو ادمان. الريحة تاعو تاع العود، فيه العود mais كثرتها ريحه شغل ريحه propre، بزاف propre، وريحه المسجد. شتو كي تدخلوا للجامع وتشموا هذيك الريحة النقية، ريحه المسك، قوه. هذا ماشي publicité، يا bon plan. راني عاودت وليت ليكم، اصبروا نسقم l'éclairage برك باش هكذا تشوفوني مليح. صح، دوكا راح نهضروا direct، ندخل لكم direct في sujet طوموبيل في مونريال. قلت لكم حنهضر لكم على مونريال، ما راحش نهضر لكم على كندا كامل. راح نبدا لكم وقتاش لازم عليك تشري طوموبيل في مونريال، وقتاش لا. نبداو وقتاش لازم تشري طوموبيل في مونريال ولا لازم تكون عندك طوموبيل في مونريال. الحاجة الاولى اذا كانت عندك عائله، هذه الحاجة الاولى، اذا كانت عندك عائلة لازم déplacer، شغل تخرج معاهم ميتو. هذه الحاجة الاولى، عندك دراري، عندك عائله، ما على باليش انايا، en cas d'urgence كاين عفايسي صراو. المهم هذه هي العفسة الاولى. حاجة deuxième، les courses، تسمى اذا كانت وتدخل فيها اذا ما كنتش وحدك، اذا كنت شغل ما على باليش انا مزوج ولا عندك دراري، تسمى la même chose، كانت عندك عائلة باش تقضي، باش تروح تقضي، تسمى لازم عليك طوموبيل parce que راح تقضي قضيان تاع عائله، ما راحش تقضي قضيان تاع شخص واحد. حاجة troisième، اذا كنت تخدم بعيد على المترو واذا كنت تسكن بعيد على المترو، تسمى au lieu شغل تتمرمد surtout في l'hiver، alors كيف تقدر شغل déplacer، لازم عليك déplacer بطوموبيل. كاين ناس اللي يسكنوا في مونريال ويخدموا hors مونريال، كاين ناس اللي يسكنوا hors مونريال ويجي يخدموا في مونريال، تسمى هاد الناس شغل لازم عليهم طوموبيل. طوموبيل تسلك بزاف، ما نكذبوش تسلك بزاف. وثاني اذا كان عندك surtout ما عندكش problème تاع stationnement. هادو هما العفايس وقتاش لازم دير عليك طوموبيل. بالك كاين عفايس واحد اخرين ما على باليش بهم، mais كثرتها هادو هما généralement. mais كثرتها ثاني قلت لكم الناس اللي عندهم عائلة، عائلة شغل ما مفروغ منه، surtout اذا كان عندك ما على باليش انت عندك دراري، تما قضيان كبير خويا العزيز، قضيان كل سمانه، لازم تخرجهم تقريبا كل سمانه ولا كل زوج سمانات، تسمى طوموبيل هذيك لازم عليك. وطوموبيل دوكا انا نهضر، مانيش نهضر لكم كي جيت انا في وقتي في en 2017 ما كانوش غاليين، كانوا باطل باطل، façon de parler، je veux dire رخاص بزاف. mais même دوكا ما راهمش غاليين، تقدر تجيب نقولوا طوموبيل تسلك بها روحك 4000 دولار، 4000 تسمى هذيك اللي ما طيحلكش en panne، 4000، 4000 تجيب بها طوموبيل، ماشي حاجة واعره. وثاني حبيت نقول لكم حاجة واحدة اخرى للناس اللي ما على بالهمش، اللي راهم جايين جدد ولا جاو جدد وهم حاصلين وعندهم permis تاع الجزائر، راني نقول عندهم permis تاع الجزائر، ما تعاودوش ال permis لهنا من دارا وجديد. تروحوا لهادي واسمها SAAQ، la SAAQ je pense هكذا. المهم la SAAQ، SAAQ اذا مانيش غلط. المهم نكتبها لكم لهنايا ونخلي لكم même le site تاعهم. تدخلوا تعيطوا لهم، تشدوا rendez-vous، تروحوا عندهم، تفتحوا dossier، تمدوا لهم permis تاع الجزائر ولا permis ما على باليش، المهم يكون عندكم permis. ومن بعد تشدوا rendez-vous، تجوزوا الكود. كي تجيبوا الكود يعطوكم rendez-vous واحد اخر، تجوزوا la conduite، ومن بعد يمدوا لكم le permis canadien اللي يكون valide partout في كندا. تسمى ماشي حاجة واعره. و je pense الاخر تخلص الكود، تخلص 12 دولار باش تجوزو، و la conduite تخلص 30 دولار. ما على باليش اذا زادوا لها، mais هذه شغل انا عطيت لكم هادو هما les tarifs تاع عندها عام. دوكا نولو علاش وقتاش ماشي لازم عليك دير طوموبيل، وكيما حالتي انا علاش نهضر لكم عليا، ما نقول لكمش وقتاش علاش انا ما درتش طوموبيل في كندا في مونريال. علاش؟ يدخلوا فيها بزاف اسباب. على كل حال نهضر عليا، بزاف اسباب. عندي permis تاع الجزائر mais عندي بزاف ما صوتش. mais الحاجة الاولى، l'hiver 6 شهور، l'hiver 6 شهور تلج، تما déneiger وتقعد تعس في stationnement. من داك اذا ستاسيونيتها شغل مكوتي، كيما نقول لك un côté، ومن بعد شغل لازم عليك تبدلها، sinon اذا جاو جازو داروا لي هذوك، نسيت واش يعيطوا تاع ال déneigement et tout، ولقاوك مقاري في بلاصة الغالطه، يمدوا لك ticket، يعني يمدوا لك amende. هي مليحة واحد يكون عنده stationnement intérieur، تما عنده في sous-sol ولا ما باش، المهم ما كاش الثلج، ما كاش وين déneiger. لا علينا، هذه حاجة الاولى، parce que انا نكره الثلج، نكره l'hiver ونكره ال déneigement، parce que جازت عليا وعلى بالي وشنو. تسمى هذا السبب الاول اللي يرجع علاش اسلام ما دارش طوموبيل في مونريال، ماشي حاجة اللي شغل حاجه. ال deuxième، كاين اللي قال لي اه اسلام انت تخاف. ماشي نخاف، صح راحت لي الغمامة mais ما نخافش. شنو نخاف يا خويا؟ واش تخاف؟ موت وحده، اذا كتب لك ربي الموت واش راح دير؟ ما ماشي نخاف، عندي بزاف ما سكتش، oui، mais راني قلت لكم علاش. الحاجة الاولى déneigement، حاجة ال deuxième stationnement، العذاب خوتي، العذاب stationnement في مونريال، وماشي كامل بلايص. واذا رحت ستاسيونيت كوم نقولوا par exemple في centre-ville ولا، لازم تخلص، وماشي كل يوم تلقى stationnement. حاجة troisième، انا نسكن ماشي باش شغل نزيد عليها، لاصق لاصق، شتو لاصق، OK، pour pas exagérer، دقيقة نرمي رجلي نلحق المترو، لاصق في المترو، نركب في المترو، غير نروح الخدمة تاعي، نخرج نمشي 3 دقائق نلحق الخدمة تاعي، نحبط من المترو نمشي 3 دقائق. تما الخدمة تاعي قدام المترو ونسكن قدام المترو. تما هذه هي حاجة troisième ولا quatrième، على باليش وين راني. المهم قدامي كلش، قدامي centre d'achat، Walmart، métro، métro ماشي métro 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 ماشي transport، métro épicerie كما حنا نقولوا، supérette كبيره قدامي، Super C قدامي، ماكسي قدامي، بزاف عفايس قدامي، بزاف عفايس. وزيد les arrêts d'autobus معمرة لهنا وين نسكن. تما نروح وانا نقدر نروح، عندي الاخر واش يعيطولو ال caddie، ال caddie نروح نعمرو ونجي. تما شغل مانيش مغبون. وزيد transport في مونريال ما نكذبوش، c'est vrai que راهي c'est كاين اللي ما يحملش الغاشي ولا انا واحد من الناس ما نحملش الغاشي، mais automatiquement. شغل هادشي عادي. دوكا مونريال راهي saturée، ça dépend les autobus اللي تركبوا فيهم et tout، mais les bus والمترو شغل يسلكوا بزاف هنا في مونريال، يسلكوا بزاف. وزيد ما تستناش، شغل عندك l'application في تليفونك، l'application اللي ها هي راح نخليها لكم، l'application تشوفوا كامل الاوقات تاع المترو تاع les bus، باش هكذا ما تستناوش بزاف برا. كي يلحق par exemple 2 minutes تخرجوا ويجي وتروحوا direct. تسمى هادي تسلك. Transport كاين بزاف هنا في مونريال يسلك. C'est vrai que malheureusement ولا راهو غالي la carte OPUS، parce que لازم لكم carte OPUS اللي ديبلاسيو بها في البوس وفي المترو en même temps. هذه تقام لكم حوالي 100 دولار، 100 دولار للشهر. Avant ما كانت بزاف رخيصه، دوكا زادت، كلش زاد، كلش غلا، ما نكذبوش على ربي. هذه خلاصة القول باش نقول لكم خاوتي، في مونريال ماشي لازم عليك تكون عندك طوموبيل، ماشي لازم. وكل واحد شغل كل واحد وكيفاش، كل واحد وين وجهة النظر تاعي. انا هذا كيما يقول لك c'est mon point de vue، وجهة النظر تاعي. شوف باللي كي تكون، surtout كي تكون وحدك، ماشي ماناش نقولوا طوموبيل ما تسلكش، تسلك بزاف طوموبيل. ما قلت ما عنديش طوموبيل، تسلك بزاف طوموبيل، mais انا نقولوا باللي surtout انسان وحده ماشي لازم عليك تكون، ماشي لازم تكون عندك طوموبيل، surtout اذا كان كلش قدامك، قضيان قدامك، ال transport قدامك. وال transport كاين بزاف في مونريال، ما نكذبوش، عندنا transport fort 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 بزاف. عندنا transport شغل واحد ما يكذبش. هذه هي خاوتي. وزيد السبه وحده نسيت نقولها لكم، bon انا ما عشتهاش، mais ما نقدرش نقول لكم عليها، ما عشتهاش، mais واش يحكوا لي الناس اللي عندهم طوموبيل، parce que ماشي يشكو mais ديرونجيهم، نعطيك عفسه اللي ديرونجيهم بزاف. هنا كي تكون عندك طوموبيل لازم تخلص les assurances، هذه الاولى. في الجزائر ثاني تخلص les assurances، لازم تخلص la plaque، ما على باليش اذا كل عام ولا ما على باليش، plaque matriculation هذيك، وال permis. حنا ال permis نخلصو خطره في ال10 سنين في الجزائر، شغل هذاك تاع ال timbre برك، نسيت على راهو ال timbre هذا ما كان. هنا ال permis تخلص عليه كل عام، كل عام، كل عام تخلص عليه ال permis هنايا، تسمى داخله فيها مصاريف. وزيد الغاز اللي هو l'essence. الناس اللي راهم يشوفوا في هذا ال vlog، راهم يشوفوا فيه في هذا اليوتيوب، يشوفوا في هذا ال vlog اللي راه في اليوتيوب، je pense راح يوافقوني واش راح نهضر. اللي عندهم طوموبيل كثرتهم هنا في مونريال، l'essence غالي بزاف هنايا، غالي بزاف، غالي بزاف بدرجة شغل ما نقدرش نعطيكم شحال غالي les montants، parce que ما على باليش، ما عنديش طوموبيل. راني نعطي لكم شغل هديه، صحابي في l'entourage تاعي ويحكوا لي l'essence غالي بزاف خاوتي، غالي بزاف هنا l'essence. نعطي لكم في la province كامل تاع كيباك. Je pense que كي تخرج، انا dernièrement كي رحت الماريكان l'essence كي شفت ندهشت شغل، parce que خرجت مع اربع عباد اللي من هنايا، شغل شفت les montants هذيك تاع حاطين على تاع كيباك، mais في كيباك غالي بزاف، la province تاع كيباك غالي. المهم هذه هي العفسة اللي حبيت نلحقها لكم هاد الفيديو. شغل عطيتكم quelques informations على، parce que لحقوني بزاف les messages وحبوا يعرفوا علاش اسلام ما داش طوموبيل. انا قلت لكم الاسباب اللي جعلتني ما نديرش طوموبيل، و je suis pas contre، بالك نبدل رايي وندير طوموبيل، mais انا نقول لكم ونزيد نكرر فيها، malgré tout ما عنديش طوموبيل وماشي حاجة صعيبة عليا، mais طوموبيل تسلك بزاف، ما نكذبوش. Mais انا عطيت لكم شغل كيما يقول لك فسرت لكم شوية. انا ما عليا غير نغلق ال vlog ونقول لكم ميرسي اللي شفتوا ال vlog حتى الاخر. J'espère يكون عجبكم، حاجة خفيفة parce que c'était pas prévu هذا ال vlog برك. لحقوني بزاف les messages وحبيت نمد وجهه النظر تاعي. اذا شفت le vlog ما تنساش تخلي لي j'aime، commentaire وتبارطاجي، وان شاء الله à bientôt. السلام عليكم.